لما حدا يقول له ليش ما تتجوز، قال يقول من الحزن يدب لي حالي. يا كذاب انت، يا كذاب انت، كذاب. قول ما عندي مصاري، ما حدا يعطيني، اني فلتان، هيك قول. قال ينتصر على حبيبته يقولها استنيني هالكم شهر اريد اخذك، استنيني هالكم شهر اريد اخذك. يا ولد انت كذاب، وليه كذاب؟ يضحك عليك هذا، تراه كذاب هذا ما عنده، ترى شابك من رفيقه يحكي معاك، ما عنده يدفع الشبكة ترى. خيو اريد اتجوز، امي تريد ناخذ من خالاتي، وابوي يريد ناخذ من عمامي، وانا اريد اخذ غريبة، بس الحد مستني، اريد اشوف مين سحره اقوى واشوف. بالله اول مرة تعرفون، اول مرة حش علي شغله كبيرة، كلهم يريد ياخذوني وهاي تريد تاخذني. بس مستني تشوف مين سحره اقوى، مين هنيته اقوى اخذ، تشوف. واستنوا معاي. يا جماعة نصيحة لكل واحد متقرب، لا تدز على عروس على سوريا من عقب ما تشوفها. انا جبت عروس وتسخمت، دحق ايش جابوا لي عروس، دحق دحق. هذا هذا الدليفري جابوا لي اياه، هذا الدليفري حتى عمرها ما تعرف تحط، دحق. ويعطيكم العافية.